السلام عليكم. اول حاجه بغيت نهنئكم بزاف على التفاعل ديالكم اللي لقيتو مع هذه الحمله هذه اللي الحمد لله كاع المغاربه تضامنوا فيها. ولكن كما كتعرفوا في اي ثوره ديما كيكونوا واحد الطفيليات اللي انا شخصيا كنسميهم بالحاسن الكاطا اللي ديما ما كيكونوش فريمون متفقين مع ديك المعارضه. اول واحد كنبغي نوجه ليه الكلمه هو مسيو عادل بن كيران اللي هو الديريكتور جينيرال دو لا سوسيتي سنترال لاتيا دانون. دونك مسيو عادل بن كيران لا فيديو طرحتي واحد التساؤل اللي فريمون انا كيبان لي اكوتي دو لا بلاك. واش نضربوا في مصلحة الوطن عبر ضرب الاستهلاك ديال المواد اللي منتوجة في المغرب؟ واش هذا هو باش نزيدوا القدام؟ وانا كيبان لي بلي هذا السؤال اصلا لا علاقه باسكو ماشي هذه هي لا بروبليماتيك اللي عندنا دابا اكطوالمون. حنا سكون اساي دو فير سي با دو ساتاكي المصلحه ديال المغرب مي اون اساي تو سامبلومون دو ريغولاريزي لي بري مع القدره الشرائيه ديالنا. ثاني حاجه دويتي في هذه لا فيديو هذه قلتي كو انت عضو من هذه الشركه ولكن بيان افون تو قبل كل شيء مغربي. الا كنتي فريمون مغربي اول حاجه غادي نطلب منك هي essaie d'être un peu plus neutre. Normalement, le premier réflexe que tu étais supposé adopter dans ta tête هو علاش هذا الشعب هذا تصرف بحال هكا؟ شنو اللي خلى هذا الشعب هذا يوصل لهذه الحاله هذه؟ واش دابا انت تي بونس حنا المغاربه ما كان عندنا ما يدار جالسين رجل على رجل وهو يطلع علينا على لا سوسيتي ديالكم؟ Non, c'est pas comme ça que ça se passe. Je pense que tu as déjà étudié ce qu'on appelle le comportement du consommateur ou bien ce qu'on appelle par le customer behavior et tu sais très bien que normalement خاصك تفهم علاش المغربي تصرف بحال هكاك ou bien علاش tout simplement un consommateur s'est comporté de telle ou telle manière. chose que tu n'as pas faite. بغيت ندويلك على واحد القضيه اخرى اللي هي حاولتي تلعب على العاطفه ديال المغاربه. ملي قلتي لنا حكا 400 الف فلاح شنو غادي نديروا لهم؟ تحاولش تلعب لينا على العاطفه اصاحبي، حنا ماشي دراري صغار. ملي كتقول لنا 400 الف فلاح 400 الف فلاح مالكم زعما نتوما اللي كتمشيو عندهم؟ حنا عارفين كو لا سونتراليتي عندها اكبر اراضي في المغرب، اكبر لي فيرم في المغرب، اكبر عدد ديال الابقار في المغرب. دونك راه كلشي ديالكم، راه نتوما مدورينها بيناتكم. وما فهمتش واش كتسحبوا زعما المغاربه ما قاريينش ما عارفينش. راه حشومه عليكم شكونوا كتستحمروا فينا بحال هكا. سي وزير الماليه تبارك الله عليك. والله عرفتي جي اونفي دو دير واحد لا فراز مي اون ميم طون ما راضيش بها ولكن غادي نقولها كوميم. كنحس براسي بحال تقولبت. علاش؟ باسكو انا ولا مغربي واحد اخر في حالي صوت على واحد في حالي. حنا كاملين مداويخ. تشجع المنتوجات المغربيه ماشي بحال دابا شي مداويخ تيقول لك اودي مقاطعه ديال المنتوجات المغربيه اللي دابا انت نورمالمون اللي حنا طلعناك اللي حنا اون فوتي بور توا اللي حنا دفعناك وطلعناك لهاد المنصب اللي انت نورمالمون تو اوكوب ا لور اكطويل ديتينا مداويخ. واش في راسك بالله نورمالمون اول خدمه خصك دير هي تلبيه طلبات الشعب المغربي؟ نورمالمون انت tu es supposé être la première personne à défendre les droits ديال المغربي. اول واحد خصو يكون كيحامي على المغربي واللي يكون في صفو واللي يكون بجنبو هو انت. وشنو درتي انت؟ رديتينا حنا مداويخ. تنقول لك شكرا على هذا الدرس باسكو دابا انت علمتينا وربيتينا وقلتي لينا دابا ديريكتومون ما تعاودوش تصوتوا على شي واحد في حالي. دونك المره الجايه جانفيت الشعب المغربي كامل من هذا المنبر باش اننا المره الجايه ملي نكونوا كنصوتوا على شي واحد ولا كنفكروا نصوتوا على شي واحد ما نصوتوش على هذا الماركت هذا. بعض بزوز وبعض براش ناضوا كيديروا مقاطعه ديال المنتوجات المغربي. بقى فيهم الحال. علاش؟ قال لهم وزير الماليه سيد بوسعيد بالمداويخ. مداويخ مداويخ والرب ديال التداوخ. مداويخ ونص ماشي غير مداويخ وصافي، مداويخ بليس. المقاطعه فاشله ان شاء الله ديال سيدي علي وسنترال وافريقيا غاز. لان علاش فاشله؟ لان اللي من موراها هي الدوله الجزائريه. احنا دائما في المرصاد الدوله الجزائريه لعنه الله عليها 100,000 نعله، نحن لهم بالمرصاد. سي عبد الريفي شوف نقول لك واحد جوج كلمات بالرجوله وما دارش منك الله الصواب. انت هو اكبر الحاس الكابا عرفوا المغرب بالرجوله. زعما شوف راه سون زوكون اوفونس كنقول لك غير اللي كاين. جو با اون تران دو تاتاكي سي جوست اون كريتيك كي تري كونستركتيف اللي تقدر تعاونك باش انك تكون واحد الشخصيه اللي تخليك فريمون تعرف تدوي وتعرف تقول داكشي اللي بغيتي تقول سون بور اوتون تلحس الكابا. بغيت غير نسولك واش هذاك نيفو ديال صحافي؟ واش صحافي اللي كيدي نعالة الله وعليها 100,000 نعله واش هذا نيفو اصاحبي؟ واش هذا نيفو ديال صحافي اللي زعما حنا غادي نسمعوا ليه وغادي انفلونسينا؟ تو سي كو الخدمه نورمالمون ديال ان جورناليست سي دانفلونسي سون اودينس. دابا انت زعما غنسمع لك غادي تاثر فيا. عرفتي انا سمعتك انا راه جبتي لي التقيه بالرجوله كنقول لك ديريكتومون. دويتي على الجزائر دويتي على حركه الريد. اول حاجه غادي نخاطب الشعب الجزائري وغادي نقول لهم بلي نتوما خوتنا وحبابنا وحنا كنبغيوكم وحنا كنموتوا عليكم. غادي نبقاو ديما بجنبكم وانتوما غتبقاو ديما بجنبنا. راه ما عندناش معكم المشكل وانتوما ما عندكمش معنا المشكل
وهذه بلادكم وتزير بلادنا وغنبقاو ديما خوت. دونك الناس بحال عبدو الريفي هو الحاس كابا من درجه قائد، وها هو الفيديو كيبان هنا لكم. واحد التصويره معك سعاده الوزير الله يرحم الوالدين، هكاك صورني الله يسهل عليك. شي تصويره معك، شي تصويره هنا تما بليز صوري. ما عرفتش يصور هذا ولي. عمرهم ما غادي يكونوا قدوه لينا، وعمرنا ما غادي نسمعوا لهم. وبغيت غير نفهم واحد الحاجه، ملي كيقول هذا السيد هذا حنا نتوما واحد جوج 10 الناس 5 الناس 100 200 مليون، الشعب المغربي هذا 30 مليون ناس هنا، ماشي نتوما اللي غادي تانفلونسيونا ولا غادي تجرونا لشي طريق اللي ما باغيناش. حنا جالسين في ديالنا ما شاريينش. اذا شنو غادي تجي تحط على السيد وتدخل تشري؟ الحركه هذه ناجحه وناجحه وناجحه وغادي ننجحوها صحه سون بوغوطون نفورسيو ولا نخرجوا ولا نغوتوا. ما شاريينش. غالبا سمعوني سيبو بلي، حنا اون فا با ابوندوني. سيدي علي افريقيا غاز حليب سونطرال ما غاديش نشريهم باسكو دو توت فاسون ما غاديش نموتوا الا ما شريناهمش. كاين بزاف ديال الحوايج اخرين اللي نقدروا نعيشوا بهم وما عندناش كاع المشكل، راه ما غاديش نشريهم حتى ينزلوا الارض مزيان، حتى حنا نديسيديو فوقاش غادي نشريهم، حتى يبان لينا بلي داكشي مسلكنا على حساب القدره الشرائيه ديال كل مواطن مغربي. كونسيرنون لي برودوي الاخرين حتى هما غادي توصل نوبتهم، ولكن خليونا دابا مكونسونطرين على ريوس الحربه. من ريوس الحربه غادي يهبطوا الارض، راه اوتوماتيكمون الاخرين حتى هما غادي يهبطوا، وإلا ما هبطوش ناتورالمون غادي نهبطوهم. السلام عليكم.